السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو تي بي 5. تي بي 5 فيه ثلاثه ديال الفونكسيون اللي هما لا فونكسيون موين، لا فونكسيون ماكس و لا فونكسيون مين. بالنسبه للادوار ديالهم، الدور ديال لا فونكسيون مين الدور ديالها هو انه كتافيشي ولا كتجبد اصغر رقم من بين واحد مجموعه الارقام اللي كتعطيهم لها. ميم شوز بالنسبه لا فونكسيون ماكس، الدور ديالها هو اكبر رقم من بين واحد مجموعه الارقام اللي كتعطيهم لها. لا فونكسيون موين كتافيشي لك المعدل المتوسط ديال واحد مجموعه الارقام اللي كتعطيهم لها. دونك من بعد السؤال الاولاني هو reproduire les données ci-dessous et enregistrer le classeur sur le nom pt5. يعني ملي غادي تفتحوا الاكسل، اول حاجه غادي ديروها هي تكتبوا هاد المعطيات كل معطى في المكان ديالو المخصص له. من بعد غادي ندوزو للسؤال الثاني اللي هو السؤال الثاني نومي لا بروميير فاي فونكسيون دو باز. يعني لا فاي الاولانيه اللي هي فونكسيون اللي هي فاي 1، يعني لو نون ديالها ما غاديش تبقى فاي 1، غترجع فونكسيون دو باز. دونك الطريقه بوطون دروا على فاي 1. من بعد غادي نكليكي على رونومي وغادي نكتب فونكسيون دو باز. هذا بالنسبه للسؤال الثاني. بالنسبه للسؤال الثالث، عندنا mettre la couleur blanc en arrière-plan de la feuille fonction de base. يعني هاد لا فeuille l'arrière-plan ديالها غادي نلونوها، غادي تلون بواحد اللون اللي هو ابيض. يعني في عوض ما نشوفو مثلا هاد لي كولون و لي لين، يعني التراساج ديال لي كولون اللي باينين، يعني هاد السطور اللي كتشوفو، هاد لي كولون اللي كنشوفوهم ما غاديش يبقاو يبانو. باش ما نبينوهمش، باش ما يبقاوش يبانو، غادي ندوزو لهاد لومبلاسمون اللي هو انتر لا لين ا لا لين 1 et la colonne A. غادي نكليكي في هاد الفلاش، في هاد التريونغل باش نسيليكسيوني لا فوي كامله. من بعد غادي نطلع على لونغلي اكوي وغادي نمشي لا كولور دو رومبليساج، تما غادي نختار لا كولور بلانش. هذا بالنسبه للسؤال الثالث. بالنسبه للسؤال الرابع، appliquer la largeur 20 points sur les colonnes A, B, C, D. شنو هو اللارجور؟ اللارجور هو العرض ديال هاد لي كولون، يعني العرض، يعني المسافه ديالهم. دونك باش نشوف العرض ديالهم كنسيليكسيوني هاد لي كولون بربعضهم، يعني غادي نكليكي على A، من بعد نكليكي على B، C و D، كنكليكي و كنكليسي. من بعد غادي نمشيو لونغلي اكوي، la zone cellule، la commande format. تما تلقاو مجموعة ديال الكوموند منهم largeur de colonne، غادي نعمل 20 بوان. هذا بالنسبة للسؤال الرابع. بالنسبة للسؤال الخامس اللي هو appliquer une bordure de votre choix sur les plages de cellules من A1 حتى B11 ومن C14 حتى B16. يعني هاد لي بلاج من A1 حتى B11 ومن C14 حتى B16 غادي نحاول نأطرهم. الأطرهم هو لا بوردور. باش نأطرهم خصني نسيليكسيونيهم بعدا هما اللي هنا، غادي نسيليكسيونيها جوج ديال لي بلاج دو سيلول هما هادو. نفس الوقت غادي نسيليكسيوني معاهم هادي، اولا نخدم كل حاجه بوحديتها. باش نسيليكسيونيهم اون ميم طون خصني نكليكي على توش كونترول اللي كاينه في الكلافي CTRL. من بعد غادي نمشيو لونغلي اكوي لا زون بوليس، وبالضبط لا كوموند بوردور. سوا كنختار توت لي بوردور كيكون بوردور سامبل، اولا بغيت نبدل في ستيل ديال البوردور في الاطار غادي نكليكي على اوت بوردور. هاد لا فانيت اللي غتفتح لينا اللي سميتها فورما دو سيلول فيها بزاف ديال لي زونغلي، نومبر، الينيمون، بوليس. حنا بغينا بوردور، دونك بوردور غادي نختار واحد لو ستيل، يعني النوع ديال الخط اللي غادي نأطر به، غادي نختار هاد الستيل هذا. لا كولور هو اللون ديال الاطار، مثلا لا كولور روج. وهنا عندي سوا اوكين، اذا كان عندي اطار ديجا عندي اطار متحيط غادي ندير لها اوكين، ما كانش عندي غادي نكليكي سوا على كونتور و انتيريور. كونتور هو الاطار الخارجي، الانتيريور هو الاطار اللي كاين داخل. غادي نكليك على كونتور، نختار واحد الستيل اخر، واحد ستيل مثلا غادي نخليه في نفس اللون ونكليكي على انتيريور. من بعد غادي نكليكي على اوك، لاحظتوا
الجدول تختار داك الاطار اللي اختاريت انا بالستيل اللي اختاريت باللون اللي اختاريت. هذا بالنسبه للسؤال رقم 5. بالنسبه للسؤال رقم 6، appliquer une couleur de remplissage de votre choix sur les plages de cellules من A1 حتى ل B1 ومن C14 حتى ل C14. لا كولور دو رومبليساج هو الخلفيه، يعني بدل الخلفيه ديال هاد لي بلاج دو سيلول. باش نبدلو الخلفيه ديالهم خصني نسيليكسيونيهم من الاولى بهاد الطريقه، يعني هاد لابلاج دو سيلول من A1 حتى ل B1 ومن C13 14 حتى ل C16. هنا نستعمل لا توش كونترول وغادي نمشيو لونغلي اكوي لا زون بوليس وبالضبط لا كولور دو رومبليساج. هاد لا كولور دو رومبليساج غادي نكليك على الفلاش ونختار شي لون. مثلا غادي نختار هاد اللون هذا كما كتشوفوا. هذا بالنسبه لا كيسيون اللي هو رقم 6 كنظن 6. بالنسبه ل7 كالكولي لو مونطون دو شاك برودوي، يعني غادي نحسب المونطون ديال شاك برودوي. باش نحسب المونطون ديال شاك برودوي فهاد الجدول عندنا ديزينياسيون لي برودوي، عندنا البري يونيتير الثمن ديال كل برودوي، وعندنا لا كونتيتي الكميه ديال كل برودوي اللي غادي نشريو، وعندنا لو مونطون توتال. لو مونطون توتال باش نحسبوه دونك بطريقه سهله باش نحسبوه كنكليكي في هاد لا سيلول ديال المونطون كندير ايكال وغادي نكليكي على البري يونيتير لا سيلول ديال 20. من بعد غادي نكليكي على النجمه يعني هي الضرب، عمليه الضرب. غادي نكليكي على سيلول سي جوج. من بعد غادي نكليكي على اونتر. لاحظتوا معايا عطاني لا سيلول عطاني هنا 700. يعني بنفس الطريقه غادي نعاودوهم في لي زوط سيلول، اولا غادي نجي لهاد لو بوين انفيريور ا دروات حتى كيبان لك حتى كتبان لا سوري بهذا الشكل، يعني اون غرا بلا كولور نوار. بعد غادي نكليكي اونغليسي. هاد العمليه كتسمى لانكريمونطاسيون كما كتشوفوا. فوالا هذا بالنسبه للسؤال اللي كنكتبو فيه لو مونطون دو شاك برودوي. بالنسبه ل8، utiliser la fonction min pour calculer le minimum des montants. يعني غادي نستعمل لا فونكسيون min باش نستخرج اصغر مونطون كاين تما. باش نستخرج اصغر مونطون كنستعمل لا فونكسيون min، سواء كتكتبها بيدك يعني ايكال min، غادي نفتح القوس ونسيليكسيوني لي مونطون كاملين ديالهم بهذه الطريقه. اذا لاحظتوا لتحت ملي فتحت القوس عطاني دي جوج حتى ل دي 11، يعني هاد دو بوان كتعني من الى. غادي نسد القوس ونكليكي على اونطري. بنفس الطريقه غادي نحسب لو ماكس مونطون، يعني القيمه سواء غادي نكتبها اولا غير تكليكي في لا سيلول سيليكسيوني لا سيلول. كتمشيو لونغلي اكوي لا زون ايديسيون هاد سيغما تما غادي نكليكي على الفلاش ونختار لا فونكسيون ماكس ونسيليكسيوني لي مونطون. غادي نسيليكسيوني لي مونطون من تحت لا فونكسيون ماكس عطاني ايكال ماكس دي جوج حتى دي 11 دو بوان، يعني كتعني من الى. غادي نكليكي على اونطري. بنفس الطريقه غادي نحسب لا موين حتى هو اما كتكتبها بيدك والاحسن تكون عندكم مساحه مليون. دونك الموين كتكتب ايكال موين غير هو تكتبها صحيحه. من بعد كنفتح القوس ونسيليكسيوني لي مونطون كاملين من برودوي حتى برودوي 10. نسد القوس اونكليكي على اونتر. دونك سواء كتكتبهم بيدك اولا كتسيليكسيونيهم صراحه اللي كاينين كيكون ديجا كاينين في الاكسل. هذا بالنسبه لا كيسيون اللي هو 8 و 10. بالنسبه ل 11، appliquer le format monétaire sur les données de la colonne B et D. شنو هو الفورما؟ شنو هي لو فورما مونيتير؟ يعني الفورما مونيتير كنكتبو بها غير هاد 100 ما تبقاش كتبان 190، ترجع 190.00 كتبقى واحد العملة اما الدولار واما الاورو واما الدرهم. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني لا كولون بي. في نفس الوقت غادي نكليكي على كونترول نسيليكسيوني لا كولون بي، يعني غادي نكليكي على بي وغتمشيو لونغلي اكوي لا زون nombre و ستومبار غادي نختارو مونيتور. لاحظتوا معايا 20 درهم 20.00
دي اش 12 فاصلة 00 دي اش. نتوما تقدر ما تبدلهمش دي اش حيتاش خصنا نبدلوهم بالانطلاقا من البارامتر ديالهم. باش نبدلوهم بالبارامتر كتمشيو لو بوطون ديماري، من بعد كنكليكي على بانو دو كونفيغوراسيون. من بعد بانو دو كونفيغوراسيون كنبدل لافيشاج يعاود افيشي بار مثلا كاتيجوري. غادي نختار جراند سيكون وغادي نكليكي من بعد على ريجيون اي لونغ، لا كوموند ريجيون اي لونغ. ملي كنكليكي على كوموند ريجيون اي لونغ كتبان لنا هاد لا فenêtre اللي هي متعلقه بالريجيون اي لي لونغ. غادي نبقى في الميم اونغل اللي هي فورما. لتحت غادي نكليكي على بارامتر سوبليمونتير. في بارامتر سوبليمونتير غادي نمشي نكليكي على سامبول مونيتير، ومن بعد عاود هاد سامبول مونيتير نتوما تلقاو الاورو اولا الدولار، غادي تمسحوها وتكتبوا دي اش درهم. غادي تكليكي من بعد على ابليكي اوكي، غادي تكليكي عاوتاني على ابليكي اوكي، وغترجع لا فenêtre ديال الاكسل تما تلقاها تبدلت مبقاتش الدولار ولات دي اش. هذا بالنسبه للسؤال رقم 11 اللي هو اخر سؤال، وفي الاخر كنديرو انجستري لي موديفيكاسيون.